لهسه ما لقيتي مربيه. ليش سهلة، اني القالي مربية تعرف ست لغات ومثقفة يا حنين. اني اريد بناتي يصيرون مثقفات مثلي. اسم الله على ثقافتك، اسم الله. اي صدق صفيه، اللي يشوفه كم يقول عايشه بقصر ويا المربيات، عندك خدم وحشم ما شاء الله. العفو خالة صفية، انت تعرفين شي هالست لغات؟ لك ثولة، اني اعرف كم كلمة من هاللغات، hello، thank you، وفوقاتها اني اوروبية واكو فرق ثقافة بيناتنا وكلش هواي. هاي على فرق الثقافة مالتك، ولك المطي ثقافته أكثر منك ها. صفيه باعي، احنا دافعنا عنك يم ام نعمان، بس فكري زين، انت وين والمربيه وين؟ هو كم فلس تاخذون من شغل التاكسي وهاي تنطوها على المربيات؟ انت شلون تحكين هيك زينة؟ الف الحمد لله نعماني خوش فلوس يطلع من شغله، وثانيا السيارة مال رجلي، خلي يطقون اللي ما عندهم سيارة. لك باعي الغبية، وش مالي هم الذبة سامير، لك سكتي، صار عندي كم فلس وقمتي تحكين. لك اصلا احنا زناقيل من اجدادنا ومن زمان عيوننا متروسة. من اجدادكم؟ اي والله ابد ما كان الي واهس اضحك، انتم من الجوع ريحتكم طالعة ست حسنية. ماما الخاطر الله قعدي، فدوى لعينك، ما نريد مشاكل، قعدي. اني راح اربي بناتي ويا مربيات المانيات وثقافة القصور ان شاء الله. لقيتها، مربية مثقفة وكاتبين برنسنتا. اي واحنا هم اصلا عائلة برسنتا. اصلا هاي مو برسنتا عيني، هاي presentable خيتي، تمام؟ شنو هاي؟ انت اول شي تعلمي الحكي بعدين احكي، تمام؟ اوف. نخلي يطقون اللي يغارون، المهم خلي اني اخابرهم. الو، مرحبا، اني خابرت على مود الاعلان اللي بالجريدة. اي اعلان المربية. اني عندي بنات اثنين 4 سنين اعمارهم، اريد مربية الهم، اريد اشوفكم واحكي وياكم. تمام، انطيني العنوان. قولي صفية، ايش بيش هالمرة؟